السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام إخواني أخواتي في وصفة جديدة ونافعة وجات في وقتها، يعني وقت البرد إن شاء الله وبحول الله. وصفة لتقوية المناعة وتعزيزها عند الكبار والصغار. وصفة تعالج الإنفلونزا، تعالج جميع الفيروسات التي تصيب الجهاز التنفسي، تنظف ويعني تنقي الرئة والجهاز التنفسي إن شاء الله وبحول الله، وتعالج كما قلت لكم في الأول الإنفلونزا. الناس اللي ضاربهم البرد، عندهم الكحة، عندهم السيلان ديال الأنف والبلغم، صدرهم عامر، إن شاء الله وبحول الله وصفة مقوية وكتقوي حتى المناعة. يعني فيها مضادات حيوية طبيعية كتنفع للكبار والصغار، باش مرة أخرى ما يضربكمش البرد. ترى ضربكم كيكون خفيف، كيكون الجهاز المناعي قوي وقادر يتصدى إن شاء الله وبحول الله. تبعوا معايا لا فيديو من الأول حتى الأخير إن شاء الله وبحول الله. المهم بالنسبة للوصفة كنحتاجو الحامض أو الليمون، نصف ليمونة اللي كنحتاجو أو نصف حامضة، الزنجبيل طري خضر، زنجبيل، ثوم الأحمر. مهم انا ما بقيتش كنصاوب معكم الوصفه كما هي، كنقول لكم غير التفاصيل. علاش؟ لان بزاف الناس كيتشكاو كيقول لك لا فيديو طويل ممل. هذه انا تحت الرهن ديال الاشاره ديالكم وتحت الرغبات ديالكم، يعني اللي تبغيو نتوما المتتبع هو اللي خصو يعرف اشنو باغي، ماشي انا غادي ندير داكشي اللي كتبغيو فقط باش ما نطولش عليكم لا فيديو، باش يجيكم خفيف ظريف. المهم كناخذوا نص حامضه كنعصروها، ناخذوا عصير نصف ليمونه ونضيفوا لها، نحكوا واحد القطعه صغيره من الزنجبيل، قطعه صغيره من الزنجبيل نحكوها بالحكاكه. هادشي كله نوضعوهم في كاس ديال الطحانه الكهربائيه. ناخذوا فص الثوم فقط، فص الثوم يكون صغير من الثوم الاحمر، ونضيف اليهم كاس يعني صغير من الماء الساخن، ونطحنوهم في الخلاط الكهربائي، وناخذهم ونصفيوهم، يعني نصفيهم في الصفاي، ونضيفوا لهم ملعقه كبيره من العسل، عسل الحر او عسل الشفاء. المهم العسل يكون ديال النحل، واخا يكون غير المعلف ماشي مشكل، ما يكونش غير ديال السكر. ان شاء الله بحول الله غتنجح معكم الوصفه. غادي تشربوا كاس في الصباح، الناس اللي عندهم الكحه وعندهم صدرهم عامر، والوليدات الصغار اللي كيسيلوا لهم الانف ديالهم، العوينات ديالهم دائما حمرين، يعني هذا مقوي ويعني يعزز المناعه، وفي نفس الوقت كيعالج الانفلونزا وكيف ما قلت لكم، وكينقي حتى الجهاز التنفسي ان شاء الله وبحول الله. تاخذوا كاس في الصباح متوسط واللي كتشربوا فيه العصير، وكاس في المساء. بالنسبه للاطفال الصغار كاس صغير فقط في الصباح وفي المساء. كل وقيته غادي تصوبوه لان ما غاديش تخليوه. ما عارفين باللي لا الحامض ولا الثومه ولا السكنجبير كلهم مضادات حيويه طبيعيه ومضادات للاكسده اللي هي نافعه للجسم بزاف بزاف بزاف، ماشي غير في الانفلونزا، يعني الميكروبات ولا التعفنات ولا الفيروسات اللي في الجسم كامله ولا في الجهاز الهضمي كتعالجها وكتنقيها. المهم اليوم غير حنا ركزنا على الانفلونزا، لان في هذا الوقت الناس بزاف اللي مرض، الله يشافينا ويشافيكم ويعافيهم ان شاء الله وبحول الله. والوليدات عزوا لهم المناعه ديالهم بهذه الاشياء، بقاو تعطيهم ما فيه الزعتر، عطيهم الثومه، عطيهم الحامض، عطيهم زيت الزيتون، عطيهم العسل، بعدهم لي زونتيبيوتيك الغير طبيعيين. كنقولها دائما وابدا، راه هما اللي تيحطموا المناعه، هما اللي كيخليو الدري تيطلع ما صحيحش. واخا كتحاولي توكليه وتهلاي فيه وكتعطيه ليه فيتامين وداكشي، ولكن كلشي داكشي ما تيبانش عليه. ديما الوليدات ولاو ضعاف ولاو صفرين هزيلين والوجه ديالهم في شكل، يعني داكشي كله مناش من لي زونتيبيوتيك اللي كتعطيهم في الصغر اللي كيحطموا لهم المناعه. كيوليو معولين على لونتيبيوتيك فقط، شي شويه كيوليو كياخذوا لي كورتيكويد اللي هما جهد منهم، لان اللونتيبيوتيك ما كيبقاش كيقضي فيهم نهائيا. ومن علاش حنايا خاصنا نعالجوا المشكل، ماشي غير نعالجوا غير في وقت معين، نعالجوه من الجذور ديالو ان شاء الله بحول الله بهذه المكونات الطبيعيه اللي عطاهم لنا الله سبحانه وتعالى، اللي هما يعني عن تجربه من منذ مئات والالاف السنين هما كيستعملوهم الناس. ما كانوش كيستعملوا لا ادويه لا والو ولا الثومه. والناس اللي كتلقاهم خصوصا الناس المشارقه كيعتمدوا بزاف على الثوم وعلى الفلفل، داكشي كتلقى الجهاز المناعي عندهم الحمد لله تبارك الله عليهم كتلقاهم صحاح. اعتمدوا على هادشي في حياتكم وعطيوه لوليداتكم واخا يكونوا صحاح. انا غندير معكم سلسله ديال الحساسيه ديال الاطفال وديال البرد ديال الاطفال ان شاء الله بحول الله من هاد الايام مباشره. انا غادي نبقى ندير معكم كل نهار، ندير معكم وصفه باش تعزوا لهم المناعه وباش تقووا لهم المناعه، وفي نفس الوقت تعالجوا لهم الكحه والانفلونزا والبرد وبرد الصدر وكل شيء ان شاء الله وبحول الله. المهم اخواني اخواتي، هذه وصفه ديال اليوم كنتمنى نكون فدتكم بها،
كنتمنى تجربوها، ان شاء الله راه وصفه نافعه ومجربه. والى اللقاء الى وصفه اخرى باذن الله. والبارطاج ما تنسوش، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. الى اللقاء.